السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. كما كتشاهدوا هذا الفيديو هذا الغزالات هنا كما شفتوا، ان شاء الله نشارك معكم البنات البلبوله. ان شاء الله نديرها كنا صايمين ونديرها للفطور. كما شفتوا البنات عندي تما البصله طحنتها باش ما يبانش، راكم عارفين الدراري كيشوفوا شي حاجة ما يبغيوهاش. طحنت تما البصله، الثومه، الربيع راه عندي مطحون كما شفتوا. صافي، درت تما طماطيشه معلقه، درت الخرقوم، سكينجبير، البزار شوية البنات، شوية راس الحانوت، شوية شوية، المهم ديروا شوية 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 باش كتجي معشبه وكتجي زوينة. صافي كما شفتوا هنايا درت الربيع، درت الكرافس، شوية القزبور، درت هنا القيس البلبوله ديالي اللي طيب. صافي كما شفتوا هنايا ما شاء الله طابت. هنا نزيد عليها البنات هذا القزبر، نزيد عليها القزبر باش كتعطي داك البنه في الاخر زوينة. صافي ودرت الرغيفات البنات، عمرتهم النص، عمرتهم النص خليتهم خاويين. صافي وكنت عجنت الخبز، طيبت الخبز كما شفتوا، راه قرصت الخبز. هنا الرغايف عندي درت ليهم حتى الكيكه. هذه البنات كيكة درتها غير بالقمح، فيها جوج بيضات، شوية ديال سنيده، الحليب، المهم داكشي اقتصادي. وصافي حتى الفيديو جاي ان شاء الله نشاركها معكم. المهم الغزالات هذا هو الفطور ديالنا، نتمنى يعجبكم مع فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.